كنت انت الرمح والسيف والرماي. نعم. كنت تحصد حصد انت بعدوينك. بلى والله. كنت انت الرمح والسيف والرماي. نعم. وكنت تحصد حصد انت بعدوينك. كنت قائد الكل بساحة الميدان. الله الله. كنت قائد الكل بساحة الميدان، ورغم انوفهم تمشي قوانينك. والله تمشي. كنت قائد الكل بساحة الميدان، الله. ورغم انوفهم تمشي قوانينك. يا صقار الدول من الالف للياء، بس جاوبني غايب يا وطن وينك؟ يجي ان شاء الله. يا صقار الدول من الالف للياء، بس جاوبني غايب يا وطن وينك؟ كنت بعيونهم دايم تطب يا عراق، وسفة استصغروك وطبوا بعينك. يا حي خسون والله. يا عراق المجد والفخر والابطال، ارجع وحق ربك محنا ناسينك. ان شاء الله. يا عنوان الحضاره من الجدم للراس. اي والله. يا تاريخ ايش عجب ضاعت عناوينك، مساكين ويتامى ايش كثر برضك صار، اسف بدموعها نامت نساوينك. يا حي. الجون على الدرع هم سبب بلواك، اقدروك طعنوك انت الله اللي يعينك. قبل كانت سنينك، قبل كانت سنينك خير بيها افراح، هسه الحزن ضيم ضيم مهون سنينك. خان جغان صاير. اي والله. اي بالله خان جغان صاير لين يجي ويروح. صحيح. يا موزون ايش عجب خربت موازينك. خان جغان صاير للي يجي ويروح، يا موزون ايش عجب خربت موازينك. رجع تزير ارجع ان شاء الله. يا عراق رجع تزير ارجع ان شاء الله. يا عراق الخير رجع تزير ارجع. يا عراق الخير اكسر قيود ذلك، حرر يدينك، خل جفك، خل جفك يسطر كل نذل كل عار. اي والله. واسحق كل منافق عاشت يمينك. أوف. اي والله. كوم ذي والقصها بسيفك البتار، كوم ذي والقصها بسيفك البتار. ودوس براس كل من حاول يهينك. الله. وارجع، وارجع شامخ انت بطولك المهيوب. الله. كبر بصوت عالي، كبر بصوت وارفع راية حسينك. وارجع شامخ انت بطولك المهيوب، وكبر بصوت وارفع راية حسينك، وكبر بصوت وارفع راية حسينك. الله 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 عليك ابو معمر. لنا الحسين ولنا علي ولنا كل عليهم السلام. بيت النبوة العرب الأصلاء. أحسنت، صح الله لسانك. الله عليك. يرجع العراق، ترجع للهيبة والسيادة والكرامة والذيول ذولا وراهم السيف. إيه هو من يجر سيف والعراق يبترهم وراهم السيف الذيول ان شاء الله مولين ان شاء الله. سيف علي بيدو ان شاء الله. تسلم، صح الله لسانك.